ارجع سايم الله عليك، شوف فراقك ايش سوى. يفتر الوجع كل ساعة فوق اشتاف، مثل قمصان بين اخوه. كاتل راد لهله هيك ادق بالباب، بين وبين موت الفوت لي جو. لبيتك هذا اتذكر وفوت وما ادري مسوي درب لولا، مثل ما فوت بيت المحترق تو. طلعت مني بطلع الروح مثل هلهولة النهو، طلعت مني بطلع الروح مثل هلهول. وعينك ما نويت انطيك، انت سلاح بطلاب اخذوك من ايدي بالقوة. ورا وجهك حرام وان كان فات العين شي يسوى. واحكي بدون ما باوع بعين الناس، انا المو عيونك عندي مو حلو. الله. احكي بدون ما باوع بعين الناس، انا المو عيونك عندي مو حلوة، عندي مو حلوة. وما لحقت اشوفك زين، تجيني شوية باحلام. انا تمنيت لو رسام وقعدك ساعة قدام. الله، قعدك ساعة قدامي. ما لحقت اشوفك زين، تجيني شوية باحلامي. انا تمنيت لو رسام وقعدك ساعة قدام. شو اسوي العين وتعوفك، بيتك سولت جدامي. الموت اللي بالحبل مرات يتاخر، ردت بسوارك اعدام. انا بغيبتك لا قوة لا حول، النسيان هم معروف، ليش الغربة انا ولا يوم يجر ليوم وما قدرت انساك. نسيانك مبين سالفة مطولة. اي والله مطولة. خلقك لو حكيت وياي خله يطول، اذا بعدك تحب نسكت، واذا حبيت واحد قول. ورا غيابك الناس تخاف توصلني، ولك كن الغراض اللي قريبه تصير على المكتوب. ورا غيابك الناس تخاف توصل، ولك كن الغراض اللي قريبه تصير. ايش قد قلبك قوي قدامي من مشيت، بصلافه الميل يمشي بساعة المشلول. ايوه صفى احكي له عنك من نجيله يروح، والزم ردنا ما هده. شلون المحترق من يركض على الناس ويشردون من عنده الله. صفى احكي له عنك من نجيله يروح، والزم ردنا ما هده. شلون المحترق من يركض على الناس ويشردون من عنده. اي وانت هذاك الرحمة ما عنده. اشبهك باللي بحربة سلاحه يشوف الجند المات من البي نفس بعد. ظهرك كسره يطلبني وردها لو بعد مده، ارجعها لك والدين عكس الباب، هو اكثر تشم من دينك السد. الله الله. ارجعها لك والدين الله عليك، ارجعها لك والدين عكس الباب. اي والله عكس الباب، هو اكثر تشم من دينك السد. بالله صح. انت بصفحة وانا بغيرها وفضت، ومن تحسب بعد بالناس اللي يحبوك وياهم اسمي لا تعد. فقلت.